السلام عليكم صحاباتي، نهاركم مبروك وربي يعطيكم راحة البال وين ما كنتوا. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. قبل ما نبداو ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله باش ندوا الاجر في رحبه ان شاء الله. La vidéo تاع اليوم جيت ن partager معاكم، كانوا جاييني ضياف وفيديو بزاف شابه تدو منها بزاف افكار من يكونوا جايينكم ضياف هكا تنقصوا على رواحكم هذاك الوقاف وكلش. الحاجة الاولى كما راكم تشوفوا اختكم غير يسبولها على الفريع الماء. كانوا جاييني ضياف عزاز على قلبي واللي هما عماتي، كانوا جايين عندي. حكيت كاع الدار malgré ما راهمش براويه، بصح نبغي نستقبل الضيف تاعي احسن استقبال، نبغي داري تكون شابه ومرتبة ومقيه نستقبله. شوفوا بالشي اللي عندي شيرات، ما نزيدوا على رواحنا، ما تكتري على روحك ما والو. قال لك الضيف ما يشرط ومول الدار ما يفرط، وهذيك الضحكة وهذيك الجماعة هي كما قال لك الاساس في القعدة، ماشي مشروط شارة محطوط فوق الطابله. والله الفايدة كي تلاقي لهم بالضحك، ماشي نتيا تضحكي وقلبك يقول هادو شا جابهم. L'essentiel شيرات لهنايا سيقت كاع داري كما قلت لكم، انا غير سبولي على فريع الماء، فرحت كاع الماء وقلت نصور معاكم. من تبغوا هاد الفيديوهات هكا تاع التزرزيق والمهان على بالي تبغوها، قلت انايا نصور معاهم. كما راكم تشوفوا حكيت كاع الدار، نشعتها هكا ونشفت. بعد ما نشفت لهنايا نجي نبلع الطاقة toujours parce que عندي الغبرة بزاف الشيرات، وكاع الضياف اللي جاو عندي من قبل قالوا لي عندك الصح من تقولي الغبرة. بالخف هذيك الحموريه تدخل لي للدار كاع العام مبلعه، نبلع تحت الباب. كي تنشف هكا الارض تما نحط حاجة هكا باش ما تدخليش الغبرة الداخل. بلعت خليت الدار هكا تنشف غاية، كي نشفت بلعت. ولا هنايا كنت فرشت الصاله، شوفوا قلبت الشيرات التخميله كنت دايرتها مقابله couloir، تسمى دروك التخميله درتها من على جهة. هنا صورت لكم الطاقة parce que قلتوا لي chambre تك ما فيهاش طاقة، فيها شيرات فوقها كاع درت لها هكا طاقة طويلة باش تدخل الهواء، ما نطيقش نعيش في chambre ما فيهاش طاقة، ما نكذبش عليكم ننغم. حتى ولو كان ما فيها والو زعما قادرة normal تعيشي فيها، بصح انا ما نطيقش هذاك البلاصة هكا الضيقه ننغم فيها، ما نطيقش. نبغي هكا طاقة على الاقل كبيرة جاية الفوقه وكاع، بصح نحلها زعما تدخل الهواء وكاع. كي نحل تاع ال hall ونحلها هي يتبدل الهواء في ال chambre. L'essentiel شيرات غير بغيت نقول لكم شحال من وحده سقساتني قالت لي مشي دايرة طاقة، راني partager معاكم. وجيت لهنايا بعد ما نقيت هذه درتهم كلش نهار من قبل. الغدوه من داك عاد نط الصباح الدار كاع مقيه، خملت غير chambre تي سما، وجيت دخلت للكوزينه directe. Même كوزينه كانت مقيه غاسله الماعين كلش مقي. جيت دخلت لهنايا باش ندير زوج كيكات بعجينه وحده، يجوا ما شاء الله وبزاف عجبوا ضيافي ما شاء الله بزاف شابين. تبعوا معايا الوصفة. درت لهنايا 4 بيض، درت قرصة ملح، درت مغرف صغيرة تاع la vanille، كاس الا ربع تاع الحليب، كاس الا ربع تاع الزيت، وكاس الا ربع تاع السكر. وهادو كاع زدتهم تدريجيا كما شفتوا، وانا نخلط بال batteur باش تجيكم الكيكه خفيفة. و même اللي ما عندهمش batteur ديري غير بال fouet شايله، ما تحبسيش تحرك حتى تجي ديري الفرينة. لهنايا درت كاس تاع الفرينة ودرت فيه زوج نوفا كما راكم تشوفوا، ونغربلهم الفرينة. اكدوا لي على غربلوها كي هي كي نوفا باش الكيكه تاعكم تجيكم خفيفة. ولا هنايا عاودت عمرت كاس واحد اخر، بصح درت غير نص ما قعدت نزيد بشوية ونشوف، زدت نص كاس، ما دات لي كاس ونص تاع الفرينة. قادرة تدي لكم قل شوية، قادرة تدي لكم اكثر. جبت لهنايا هاد ال moule اللي كيقولوا له الاسطوري، ال moule الاسطوري، درت فيه كمية من هاد العجينة، نخليها على جهة باش ندخلها الطيب. والكميه اللي بقات الزوجة دائما نضربوا ال plat على الارض شيرات باش تخرج لكم هذاك الهواء اللي يكون الداخل وتجيكم خفيفة، لا تهرسها. يقعد روح دني روح ولدي. واللي بقى لي الزوج زدت له لهنايا مغرف كبيرة تاع الكاكاو وندخلها في وسطها مليح مليح كما راكم تشوفوا. وشيرات هذاك الكاكاو غادي يعاود يتقل لكم العجينة. زدت هنايا ربع كاس تاع الحليب نعاودوا نخفوا العجينة تاعنا. هذه هي الوصفة السهلة مهله. ولهنايا جبت ال moule العجيب، درت لهم ال moule الاسطوري وال moule العجيب. ندير كما راكم تشوفوا كيكة تاعي، ندير الخليط تاعي في هذا ال moule تاني، ضربوه هكا على ال potager، ودائما فرشوه بال papier cuisson باش ما كي نقولوا باش ما يلصق لكمش، parce que هذا معروف عليه يلصق. حتى ولو عندك moule من الغالي يلصق، فرشي له هكا ال papier cuisson. صحة ولدي. ولهنايا جيت شربتها بالقهوة بالحليب، تبغوا تسكروها تبغوا ما تسكروهاش باش ما تجيكمش الكيكه تاعكم حلوة بزاف. ولهنايا في كاسرونه درت زوج كيسان تاع الحليب، زوج مغارف تاع المايزينا، زوج مغارف ونص تاع السكر، ومغرف كبيرة تاع الكاكاو. خلطتهم في رحبه مليح مليح. من قلعتهم من الفرن زدت لهم مغرف تاع الدهان، وانتم تبغوا تزيدوا لهم شوكولاتة اختيني ولا زيدوا لهم، وفرغتهم في هذيك الكيكه الكحلوشه. ولا هنايا الكيكه البيضاء البلونده جيت ندير لها التزيين تاعها، قسمتها لهنايا على زوج، شوفوا خرجت بالكرش. المهم شيرات جيت انايا قسمتها على زوج ونشربها تاني كيف كيف هكا، شربتها بقهوه بالحليب كيما شربت الاخرى. زوج كيكات ساهلين ماهلين وبزاف بنان شيرات. لهنايا نجي ندير لها طبقه تاع شونتيي، طلعت كاس تاع غبرة الشونتيي مع كاس تاع حليب بارد ولا ديروا ما بارد normal، نسقمها هكا مليح بالخدمي ونجي نحط الزاوجه طبقه ثانية. شوفوا الشيرات لهنايا الطبقة الثانية حطوها وقلعوا لها هذاك الفوقاني. شوفوا انا déjà قلعت لها هذيك الكرش اللي كانت دايرتها، وجيت تاني شربتها وعاودت غلفتها كاع من الفوق، وهذاك اللي قلعته من الفوق فتته هذا ودرته في les côtés. هذا ماشي كاوكاو غير منها منكم واليكم، درتها هكا في les côtés، زينتها هكا ب les rosaces هكا في الحواشي. جات كيما كيكة عيد ميلاد وهي صغيرة، تبغي ديريها هكا غير انتي وولادك ولا ديريها تقطعيها هكا des tranches تاني تجي شابه ما شاء الله، جات روعه. ولا هنايا جيت ندير الطبقة الثانية لهاد الكيكه اللي هي شيكولا، شريت مينا عادي ذوبتها بالحليب ودرتها هنا من الفوق. تبغوا ديروا لها كي كنسموها la crème fraîche من الفوق، ديروا لها la crème fraîche من الفوق. وهذه هي دخلتها تبرد في الفريجيدار. ولا هنايا كنت موجده العجينة تاع البغرير، راني بارطاجيه معكم الوصفة ناجح 100%. دوك تشوفوا بعينيكم يجي مثقب كيما قال لك، كي عينين العديان مثقبين. المهم شيرات جا ما شاء الله البغرير، راني بارطاجيه معكم. وانا هذا نخمره ماشي البغرير تاع اللي نديره تمتم، نخليه يخمر شوية باش يجيكم هكا مثقب. شوفوا شحال جا شباب الله يبارك ما شاء الله. المقله toujours طيبوه في مقلة تكون ما تلصقش باش كي ترفدوه هكا بالخفي باينة، زعما بغرير يطيب في مقلة ما تلصقش بلا ما نقولها لكم هذه الشيرات. لهنايا زدت درت معكم حبه الزوجة، وهذا هو البغرير. شوفوا درت عوله تاع بغرير. كثرت كثرت كثرت، ونبغي نديره غير هكا صغير باش ما يبقاوش يقسموا كل شيء، حبه تلويها وتاكليها يجيهم ساهل l'essentiel. ولا هنايا جيت وجدت، شوفوا هادو كلش قبل ما يجوا ضيافي الشيرات مازال ما جاوش، يعني هنايا الصباح نوجد في هادو الصوالح. البغرير اللي بديت فيها الوحدة وقيله ولا قولوا وحده 12 ونص هكا كملتها، الوحدة وشي حاجة كملت. لهنايا جيت وجدت ال presse تاع القهوة تاني قبل ما يجوا ضيافي، وجدتها حطيتها على جهة. لازم كي يجوا ضيافي نقعد معاهم، ماشي نقعد surtout اللي ما عندهاش الجازي هكا اللي يقعد لها مع الضياف، ولا تقعدي معاهم ماشي انتي في الكوزينة هما قاعدين وحدهم في الصالون. وجدي كلش على بكري هكا مين يجوا تي بروحك ما تقعديش مبريسيا ولا تقعدي à l'aise، تروحي سما. من بعد كي تنوضي، انا بعدا نوض direct درت قهوتي طيب حليبي فيض حطيت وتقهوينا، نجمعنا جماعة الشيرات ما شاء الله. والله لا قعدنا جماعة ما تنشبعش، والوقت فات يجري بالخف. تصلناها فايته 5 بالخف. لهنا الشيرات تشوفوا درت كانوا لهنا بعد ما جاو وجمعت وهضرت اش نقول لكم. المهم جيت لهنايا درت القهوة الطيب وشعلت على الحليب، ورحت ثاني عاود جمعت وعاود نط صبتهم déjà ça y est الحليب باغي يفيض والقهوة تيطابت. شادرت عمرتهم في les thermos وديت حطيت كلش كان واجد. وكنت déjà البغرير خليته ما بغيتش الاخر حتى نحمية، سما حميته في ال micro-ondes، دخلته يحمى في ال micro-ondes، حطيته وذوبت هكا العسل مع الدهان ودرته هكا في الوسط. شوفوا الحطه تاعها هكا من ديروها صغيرة تجي شابه. ولا هنايا جيت نحط للضيافي، هما صحاب الدار. بصح هكا وكيما قال كي يجيك هكا لا بغا فاميليا قريبه، لا بغا هما راهم كيما قالك حنا عمتي هي اللي مربيتنا وكبرنا معاهم وتربينا كاع في دار وحده، سما راهم كيما خواتاتي، ماشي عمات، خواتات. l'essentiel هكا ونبغوا نكبروا بهم ونبغوا نحطوا حطه شابه ونبغوا مقلشين غير بعضنا بعض ونقلشوا بعضنا بعض ونقيموا بعضنا بعض، ماشي حتى يجينا البراني. المهم شيرات فرغت لهم كاع، شربنا القهوة في رحبه. ما صورت لكمش الكيكه كي جات وكاع، بصح في التالي نصورها لكم تشوفوها كي جات ما شاء الله. وشوفوا لي لهنا هذه هي الحطه تاعنا، حطيت هكا هذيك الكيكه كيما راهي même هذيك، وحطيت خدمي وانايا قطعت لهم هكا قدامهم كل وحده tranche تاعها. شوفوا لي ديك الكيكه زدت لها الشيكولا من الفوق وزدت لها هكا des rosaces. والله الشيرات ديروها في عيد ميلاد عادي، لصقيها شمعة من الفوق وانتيا درتي لهم l'anniversaire. هذه هي شيرات l'anniversaire. هذه هي الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. شوفوا الكيكه كيفاش جات تترعد مولاي. وجيت لهنايا هذه هنا تامي جا راجلي، جيت نحط لها القهوه، قلت لها رجع نصور لهم الكيكه كي خرجت ونعطيك تتقهوى. جات ما شاء الله. هذه هي la vidéo تاعي اللي نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الشيرات، وان شاء الله تدوا منها افكار. دائما وجدوا صوالحكم هكا قبل ما يجوا ضيافكم، وكلش هكا يكون كيما نقولوا organisé، باش كي يجي الضيف تريحي معاه، ما تقعديش هكا مشطونه. وهذه هي، وما بقى لي غير نقول لكم نبغيكم نموت عليكم.